السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي شهوات دار الغربة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كما ديما ما نساوش الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم اليوم وصفة كتجي هائلة، الفطائر التركية غوزلاما. كنديروها غير في المقلاة، سهلة التحضير، كيجيو خفاف، روعة في البنة. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. ولهاد الوصفة كنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الابيض، معلقه ديال الملحه، معلقه ديال السكر، 2 معالق ديال الزيت البلديه ولا بغيتو الروميه، ومعلقه ديال الخميره ديال العجن، والماء حسب الخليط. انا غادي ندير بعدا شويه د الماء في هاد الخميره باش تفاعل. ندير فيها السكر والماء كيكون شويه دافي، كنخليها باش تفاعل. انا غادي نعجنها بالعجانه، واللي بغى يعجنها باليد يعجنها باليد. ندير هذيك لا فارين، ندير الملحه، ندير هذوك 2 معالق ديال الزيت، وندير الماء، ندير غير شويه. وملي كتفاعل لينا الخميره هكا كطلع صافي كنرميها في هذا الخليط نزيدها. نديرها تعجن، ولا خاصها ما خصهاش تكون قاصحه، خاصها تكون خفيفه. انا نديرها في العجانه ونشوف. دابا ملي ساليت العجينه كنحصلوا لهاد العجينه واخا كتلصق شويه مي رطبه. هذه هي العجينه اللي بغينا نحصلوا عليها. دابا انا درت العجينه ديالي هنا، غنغطيها بفيلم اليمونطير ونخليها تخمر شويه وترتاح. ما بين ما ندوز انا نصايب الحشوه دابا الان. بالنسبه للحشوه غادي نحتاجو 400 غرام ديال لي زيبينار مغسولين مزيان، كنغسلهم انا بالماء والخل وكنقطعوهم ملي كنشفهم وكنقطعوهم هكا مقطعات صغيورين. كنحتاجو بصله مشلضه، كنحتاجو شويه ديال الزيت البلديه، تقدروا تعوضوها بالزيت العاديه، واحد المعلقه كبيره ديال الفلفل الاحمر، شويه ديال الابزار، نحتاجو 200 غرام ديال الفرماج فيتا، ونحتاجو 100 غرام ديال الموتزاريلا. وبالنسبه اللي ما عندهمش فرماج فيتا يقدروا يعوضوه بالجبن ولا اي فرماج اخر اللي كيحبوه هما. دابا غنجيب واحد المقله وغندير فيها البصله وندير فيها ديك الزيت البلديه ونخليها تشحر حتى تشحر شويه هذه. وهاد الحشوه ما كنديروش فيها الملحه حيت هذاك الفرماج فيتا كيكون مالح، دونك ما كنزيدوش كاع الملحه هنايا. كنخليوها دابا تشحر هاد البصله. دابا كتشوفوا ملي تشحرات البصله كنديروا هاد لي زيبينار. واخا كتشوفوا الكميه كثيره ولكن كتذوب دغيا. وكرمل الفلفل الاحمر، بابريكا، كرمل البزار. كنخليوها تشرب داك الماء ديالها ونطفيو عليها. دابا ملي كتشرب لي زيبينار الماء ديالها صافي كنطفيو عليها. كتعطينا هذه الكميه القليله. دابا نخليوها حتى تبرد عاد نزيدو عليها الفرماج. دابا ملي كيبردوا هاد لي زيبينار كنجيب هذه الفيتا الفرماج وكنفرشها فوقها. ملي كنسالي الفيتا كندير الموتزاريلا ونخلط. دابا صافي خلطت لي زيبينار مع الفرماج، غادي نحطهم في جهه ونجيب العجينه باش نصايبها. ندير واحد شويه الطحين ونجيب هذيك العجينه ديالنا وغنبقى نقطع على كريسات صغيورين بحال هكا. دابا انا ساليت العجينه كامله. دابا غنبقى ندلك وحده وحده وغنعمرها بالحشوه ديالنا كلشي غير. دابا غنجيب وحده نبقى ندلكها.
وندير لها الطحين باش ما تلصق ليناش، كنديرها رقيقه. كتجي هكا رقيقه، كنحيد لها شويه الطحين، كنحطها. دابا ملي طلقتها مزيان كنجيب لي زيبينار كنديرهم هكا، كندير غير النص التحتاني، غير النصف هكا، وكنلوي هذا هكا، كندير النص فوق النص. كنجيب واحد الفورشيط كندير شويه من الجناب هكا باش كتسد هاد العجينه وما كتخرجش الحشوه. وهذه هي الكزلامه ديالنا صافي. انا غنكمل الاخرين وعاد نطيبوها. ندير المقله كتسخن وندير فيها الكزلامه ديالنا ونديرها على عافيه مهيله، ما نجهدوش عليها بزاف باش يطيبوا على خاطرهم. دابا ملي كنعرفوا راه طابت من تحت كنقلبوها، كنقلبوا الخرص. ونخليهم يطيبوا مزيان عاد نحيدهم. ملي كيطيبوا ونخرجوهم كندهن لهم شويه الزبده، ما حدهم سخونين. اللي بغى يدهنها يدهنها، اللي ما بغاش له الاختيار. ودابا حنا سالينا، وهادو هما الفطائر التركيه ديالنا كزلامه. كنتمنى يعجبوكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد ديالي.